سلمى، bye bye البنات، غدوه ان شاء الله. وراني جيت قضيت شوية البنات، voilà، ورايحه. ما جبتش caddie تاعي خي. او دلاع، واش لي بارك دلاع. Je sais pas combien le kilo. C'est 1 euro le kilo. ما شاء الله، والله العظيم ما شاء الله خياتي. شوفوا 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 شوفوا، ما شاء الله. وقيلا ندي هدايا parce que راني قضيت، راني ديت ال caddie تاعهم خياتي، راني جبت الحوت، راني جبت هدايا الحوت، ما عندي والو خياتي والله. البيض واللحم وجبت شوية هكا، هادي ديما نديرهم. ولا حبوباتي هادي نحبها هكا، ساعات ساعات ندير مغرفه malgré. Voilà، دوك نشوف شحال خياتي، شحال وزن. عندي فاكهة اخرى mais هدايا ما شاء الله، نقول لك la vérité. Tu peux me dire c'est combien ça؟ لا يبارك. هو باين. C'est combien؟ 4,96 €. 4 euros؟ Avec la carte, oui. On n'a pas l'argent. كملتيه؟ خلاص oui، 40 اورو اللي جبت راه خلاصو. Donc j'ai fait la carte. ما ناكلش بزاف دلاع، mais ساعات ساعات هكا واحد، c'est pas tous les jours. والله نسيت غدوه نروح للسبيطار، نسيت. J'ai fait le code. Ouais. Voilà, j'ai fait les codes. ديريه لي في ال sachet ربي يحفظك. Merci. Voilà. نسيت بلي غدوه نروح للسبيطار، والله نسيت. Parce que je sais pas نقعد 2 jours 3 jours comme ça. حليلي. Voilà, merci ma chérie. هيا بسلامة اختي، يسلمك. Voilà حنوناتي، هاني ديت الدلاع، شتو عجبني خياتي والله ما شاء الله. نسيت بلي غدوه نروح للسبيطار، والله يا خوتي نسيت. شوفوا شوفوا، انا درت البارح la crème، انا كي حليتو البارح والله يا خوتي كي درتو البارح مازال ما جمدش، والله ما جمد. اليوم كي نوض الصباح لقيتو جامد جامد جامد. دوك نعيط لصاحبتي نقولها روحي تدي la glace. انا درت واحد مسوس ودرت واحد فيه السكر، هذاك اللي فيه les c'est pas les fraises كيفاش يقولوا له، هذاك الاخر اسمه les cerises، هذاك les cerises ما فيهش السكر خياتي. لا هذاك الاخر درت له عسل، ما درتش السكر mais درت جوج مغرفات تاع عسل. Voilà حبوباتي، وانا درت les courses تاعي. Voilà جبت الحوت، جبت نكمل هاد الايامات واش بقى لي. دوك راني نروح للدار، وقتلتنا l'ascenseur هذيك، كيفاش نحنا ندير غدوه نصبح l'OPJ. قلت لهم غدوه نروح ل وعايشة logement، déjà درت ال dossier باش نبدل وخلاص مع طبيبة، déjà عطاتني الكواغط الطبيبة comme quoi عندي l'hernie discale، déjà راني ندخل غدوة للسبيطار خياتي. نوصل ندير معاكم شوية اليوم، انا جبت شوية لحم، جبت شوية. خلاص قتلني الشر والله يا خوتي، قتلني الشر. la salade la salade كرهت منها والله. اليوم جبت même البطاطا congelée خوتي، نفورها هكا، نطيبها في الكوشه، ندير لها شوية هكا les épices، نطيبها في الكوشة normal. حنقتل روحي، c'est trop والله، c'est trop خياتي. voilà حبوباتي، اليوم خياتي راه كيما يقول الاخر شوية الحالة راه مليح. البارح ضربت الشتاء والله يا خاوتي، البارح غير ضربت الشتاء. روحوا بالعقل برك، وهذا ما كان. voilà نوصل نشوف واش ندير خياتي، والله ما عندي والو في الدار. نشوف واش ندير واش نطيب. جبت مقارون اليوم، اقسم بالله نديرها حره حره حره، ما على بالي، خلي نموت والله. لازم واحد يبدل شوية. انا قتلني صيام متقطع خياتي والله العظيم، غير قتلني. نصوم 20 ساعة، نصوم 17 18. اليوم راني حركتو تاني، ماشي كل يوم بزاف كل يوم، mais انا نسمع لهم هكا، surtout نسا ما لازمش يصونوا يصونوا يصوموا 4 خطرات في السمانه. هذا ما كان يديروا صيام متقطع، ماهوش مليح ليهم على جال الهرمونات تاعهم. voilà surtout وحده عندها les règles et tout، تشونجي كلش في الاخر، الهرمونات تاعها كاع يتشونجيو خياتي، فهمتوني كيفاش؟ من بعد الطبيب يقول ما ماشي مليح واحد يدير. voilà حبوباتي راني وصلت انايا غير لهيك. donc les vacances كلش مغلوق، ما كان والو. هذه هي. هذا ما كان. اوف والله نقعد شوية هنا يا خياتي، عيينا من الدار والله يا خوتي، عيينا من الدار. اي stop. انا البارح قعدت مع وحده هنايا لو البارح، والله يا خوتي قعدت هنايا لو البارح مع وحده. اليوم واحد تشوفوا واحد الريح، واحد نسمه هايلة والله، غير نسمه خياتي هايلة. وانا مانيش عارفه كاع شحال الساعة نوصل درك ندير شوية فطور، وهذا ما كان وقيلا ندير مقارون حارة خياتي، لحمي يطول باش يطيب. انا على بالكم نجي برك نشري هذيك مرميطات هنايا عند وفا، الحانوت تاعو اللي حلها تاع المواعن، نشري cocotte-minute ونزيد هذيك القدرة الصغيرة اللي نفور فيها، ونح هذيك الكبيرة نحهم كاع نخبيهم كي يجيني الضيف برك. وهذا ما كان، فهمتوني خياتي؟ كي يجيني الضيف معليش، كي يكون وحدي نخدم هذوك الصغار، même cocotte-minute نشري صغيرة عليا، ومن بعد plus tard كي نشوف هكا واحد يجيني ولا نشري كبيرة. الا درك انايا ندير صغار برك خياتي، راني وحدي. الا درتي بزلوف يطيب اللوبيان، طيب كلش. شريت اليوم لوبيان بصح دايرة داخل الباطا، juste ندير لها la sauce ونديرها. نكمل هاد الايامات برك خياتي. وشريت كيلو لحم، وشريت شوية الاخر اسمه المرقاز، ارطل المرقاز، وعندي الكبده في الدار، عندي les escalopes، اللحم برك لي ما عنديش. هذا ما كان حبوباتي. نقول نوض نسهلو، رانا وصلنا ونديرو شوية فطور، نقولو بسم الله. اي ما انا خفت، شريت قلت لكم شريت الحوت والله يا خوتي شريت الحوت نطيبو في الكوشة. شريت الحوت c'est 4 euros الواحد، واش كبير. قلت لكم شريت الفول مكونجلي، نديرو طبيخه هكايا. هذا ما كان حبوباتي. رانا وصلنا، راني وصلت لحومتي. اوف لا اله الا الله رسول الله. خلاص واحد يروح يستعفى. ما خرجت بكري، خرجت 9 خياتي. البارح رقدت خياتي، والله رقدت البارح، رقدت شربت حبه كاشف، ما شربتش même pas نص حبه. كي نشرب نص حبه ما نرقدش خياتي، قتلني l'angoisse خياتي، surtout كي راني رايحة والله غير حكمني l'angoisse تاع طريق وتاع الاخر. لا اله الا محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. هذه واش نقولوا خياتي، هذا ما كان نقول لكم. يا مالا نخليكم بسلامة. على بالي ما كانش l'ascenseur في جهتنا، كاينه في جهة اخرى، نطلع في جهة اخرى ل cinquième étage ومن بعد نحبط ال quatrième بدروج خياتي، نحبط غير بالعقل. هذا ما كان، نخليكم بسلامة، نتلاقاو الا درت فطور خياتي. شكرا حبوباتي.